بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله على حبيبه محمد. اللهم صل على محمد وشفيع الأمة. اللهم صل على محمد. اللهم صل على نبينا محمد صلى الله على النبي الكريم. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا وصلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا وصلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا وصلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
صلى الله على حبيبه محمد. اللهم صل على محمد وشفيع الأمة. اللهم صل على محمد. اللهم صل على نبينا محمد صلى الله على النبي الكريم. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا وصلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا وصلى الله عليه وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا ومولانا محمدا وصلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر لي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على محمد النبي الأمي بعدد كل معلوم لك.